زيدان يا عيني، باح زيدان لعب بفرنسا طوبه. زيدان كان هو القبال بالمباراة. عندنا نص قلب دفاع. ما شاء الله، النص كله فنانين، 20 21 ذولا، ماركو وشير. إيمار شير. زيدان إقبال. يا عيني، دقيقة، راح اذكركم تاريخا للعراق هم شوية، خلي العالم تستفاد. زين، عافية. تاريخ يمي، انا قاعد بال 66 ملعب الشعب. 66؟ نعم. افتتاح الملعب 66. الشعب، بنفيكا والعراق. لا لا، الكشافه. لا، الشعب الشعب. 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 لا، افتتاح. الشعب الشعب، غنت العب يا حبيب، الاغنية مالته. انتهت المباراه، اجى منو؟ اجى اوزيبيو، كلهم يحركوا على الاسباني، يقولوا no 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 no. قال لهم رقم 11 البير خوشابه لاعب المصلحه، الطال دريس المن الطاه البير خوشابه. اليوم كل عراقي يفتخر من يشوف ديمبلي يروح على اليمن، على نشأة العراق، نشأة اكرم اقبال، نشأة اكرم الطالب دريس ماله. هاي العراق خاطر تعرفون بال 66، راح اعطيك التاريخ 6 11 1966. البارحة قد يوم 23 7، مو؟ 23 6. 6، نفس التاريخ. زيدان اقبال، لا زيدان يا عيني، باح زيدان لعب بفرنسا طوبه. زيدان كان هو القبال بالمباراة. كان ممتاز بالمباراة. وكلهم من افضل اللاعبين بالمباراة. فنان. كل الفريق ابطال.